هذه هي الخريطة ديال الكيان الصهيوني من بعد ما احتلوا فلسطين، وملي كنحسبوا المساحة ديالو كنلقاوه صغر من مساحة الدولة العربية بحال جيبوتي. وملي كنقربوا الخريطة شوية كنلقاو المفاجاة، وهي انه كاع الدول اللي محيطه بهذا الكيان هي دول عربية دايرة بها مصر والأردن وسوريا ولبنان وبزاف اخرين. يعني الا بغاو يتجمعوا ويطلقوا لنا الحدود وكل شيء يدخل يهجم، اكيد غادي يرجعوا القدس باذن الله. هذه هي الهضرة اللي كيقول لك ولد اختك الصغير او الناس اللي ما عارفينش ولا ما فاهمينش، يحسب لهم الامر بهذه السهولة، اجي وهجم. كلشي باغي يعرف علاش الدول العربية ما يمكنش لهم يتحدوا ويجمعوا القوة العسكرية ديالهم ويدخلوا على اسرائيل. وداك الشيء علاش بغيتكم في هذا الفيديو تركزوا مزيان باش تفهموا علاش مستحيل 22 دولة عربية يديروا شي تدخل لصالح فلسطين، وشنو هو سيناريو الحرب العالمية الثالثة. عارف باللي بزاف منكم ما عندهمش مع السياسة وكتجيب لهم الملال، وغالبا هادشي هو اللي خرج على الشعوب العربية اللي ولات تابعه غير الزهو والنشاط، حتى الدماغ ما بقاش كيبغي يخدم في المعقول. للاسف هذا هو الواقع ديال العرب اللي عمرهم غيطفروه. بكل بساطة دول الغرب فايتينا بسنوات ضوئية، وكنظن انه وصل الوقت باش نخدموا الدماغ ديالنا، حيت اقوى سلاح عند اي شعب هو الوعي. بزاف ما عارفينش انه الدول العربية غارقة مشاكل بحال سوريا واليمن وليبيا والسودان والصومال والعراق، لحد الساعة اما ما عندهمش استقرار بسبب الحرب اللي كاينه عندهم، واما باقيين مدمرين بسبب الحرب اللي دازوا منها، او كيعانيو بسبب الانقسام السياسي بحال ليبيا اللي فيها جوج ديال الحكومات وكل وحده كتجر الجهة، لدرجة انه ما عرفوا ما يديروا في هذه الكارثة ديال الفيضانات حيت المسؤولين ما كيتواصلوش بيناتهم. العراق مور الغزو الامريكي تدمرات ديال بصح وما قدراتش انها توقف على رجليها اقتصاديا، وعاد نايض فيها الصراع على شكون غياخد السلطة وغيحكم. سوريا لحد الان باقيين مقاتلين غير مع بشار الاسد باش يمشي، واصلا ولو بغاو يساعدوا ما عندهمش كيفاش، خاصة أنه الجيش ديالهم من أضعف الجيوش العسكرية. السودان مضاربة غير مع الجوع والفقر، لدرجة أن منظمة الصحة قالت باللي أكثر من 7 مليون طفل سوداني كيعانيو من سوء التغذية، وحاليا نفس المنظمة كتحذر من انتشار الأوبئة بحال الكوليرا والملاريا، وتقريبا 70% من السبيطارات ديال السودان اللي كاينين في مناطق النزاع تدمروا بشكل نهائي، لدرجة أنه 100,000 طفل خاصهم يتعالجوا وما كاينش اللي يعاونهم لحد الساعة. بنادم باقي كيموت عندهم بسبب القصف ديال الميليشيات اللي مسميين على راسهم قوات الدعم السريع. اليمن لحد الساعة باقي مسيطر عليها جماعة انصار الله الحوثية، وحتى قربوا يتفقوا مع السعودية باش يوقفوا الحرب في هذا العام وهما يتراجعوا. هجموا على جنود من البحرين واللي كانوا في الحدود ديال السعودية من جهة الجنوب، خاصة انه الحوثيين ماشي من مصلحتهم يدخلوا سوق راسهم باش هما كياكلوا طرف الخبز غير بالتخرويض. وللاسف الشعب اليمني كيعاني اقتصاديا بشكل كبير، زيد عليها انه 24 مليون يمني كيعاني من المجاعة، ولحد الان كتعتبر الازمة الانسانية في اليمن من اسوأ الازمات في العالم.